السلام عليكم، اسعد الله اوقاتكم بكل خير يا شباب. كيف حالكم؟ طيبين؟ اصوركم اجواء مع الصباح. الان متوجهين لسوق الطيور ان شاء الله، راح نوفيكم بالموجود باذن الله. والله ان الجو بارد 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 مره، الله يعين. الآن وصلنا سوق الطيور، نحن فيكم بالموجود بإذن الله. هذه الحبة 65، حبة واحدة 65. هذا ذكر هاي ناس هذا 150. هذا هذا ديكة على كلها 15. 15 هذا على ديكة. 15. والحمام الجوز ما شاء ب20. الله تبارك الله. والبط انباع والله. الله يرزقنا ان شاء الله. الموقع نبوان، مدينة البوان. احنا وين؟ خذ السناب، ها ارسلها علي. ابشر ابشر. هذا السمان على 15 الزوج، اما البط هذا على 20، وهذا على 18 الدجاج. هذا الحبة الواحد 100. ما شاء الله تبارك الله. تم شراء الحمام. على كم اخذته؟ اخذت من 8 ريال. من 8 ريال الحبة فردي. اشتري عليها راحت، اشتري عليها. هذا فرنسي على 20 الحبة، وهذه فروخة. هذا الجملة 25، أما فردي 30. يقول فني، يقول عجبني لونه، وخلنا نشوف لونه.
فك فك خلينا نشوفه. فك جناحه. ايوه ما شاء الله. تم شراء باكستاني ما شاء الله تبارك الله. يقول راعي انه ينجمه في السماء. ان شاء الله مع الوقت نفكنا ونشوف. هذا واحد، هذا ذكر اللي قدامكم، هذا ذكر. ولد هذه لا ايوه الله يبيض وجهك. الله وجهك. لا موجود بس طلعني واحد من تبي لا كذا دجاج موجود عندك. موقعك وين؟ موقعك وين؟ مدينة نبوان. نبوان. الله عندنا بط، عندنا حمام، عندنا انت كناز. تم شراء حمام منوع باكستاني وعايدي هندي وثلاث دجاج وديك. هذا متاسف هذا المرة. يستاهل. تم الشراء بنجاح. وهالكرتون هذا مليان زغاليل. حوالي 13 14 15. والآن يا شباب خذينا الشعير وجيناكم بنهاية المقطع. لا تنسى اللايك والدعم والنشر، الله يسعدكم. وهذا سنابي، ضيفوني أنزل يومياتي. يلا مع السلامة يا شباب. أهم شيء مراية من كسرة.